اسمع اسمع. المرأة تقول لك يلزمني intime نفرغ له قلبي، يلزمني صديق نحكي له ويحكي لي. مرأة معرسة، الراجل ايش يقول لك؟ يلزمني intime، يلزمني صديقة. مالا يا بنت عمي يا ولد عمي، المش واخذين بعضكم انتوما؟ الوش متزوجين انتوما؟ وهي عندها عالمها وانت عندك العالم تاعك. ما هو نحن رد بالك نحبوا مجتمع نظيف، نحبوا يخرج لنا جيل نظيف. اذا الجيل يحل عينيه يلقى امه عندها intime وابوه عنده intime، عنده صديق وعندها صديقه و normal، يقول لك عادش بيه. كيفاش تحبوا يكبر الطفل؟ كيفاش تحبوا الشارع يولي من بعد؟ كيفاش تولي العلاقه؟ ما من ال intime باش يطيحك للفاحشه، من الصديقة ال intime باش يطيحك للفاحشه وتولي حياة عاديه. وشنو هو المشكل؟ تسمع كان وشنو هو المشكل وعادش بيه؟ إيه نحكي له نحكي لي يحكي لي، نسهروا مع بعضنا وساعات نعملوا قهوة مع بعضنا، وشنو هو المشكل؟ سمعتوا مليح ولا ما سمعتوش؟ هذا زاد message لزوجتي المستقبليه، معناها لا intime لا هو قرا معايا لا ولد، انسى حتى ولد خالتك ولد عمك، انسى، نحي نحي عليه. OK، كان اول مرة تشوفني غادي على عالم الزائد مش دائما ولا كان تيك توك نتاعك بالعربية كمان يا خويا، ما تنساش ال j'aime، تشجيع عليا، partage لاصحابك خويا والدليل الخيري كفاية. السلام عليكم.